خوتنا السلام عليكم، مرحبا بكم في شركة قريش. انا في محل تاع القبة. غدوه ان شاء الله وهذا اليوم يا خوتي بداية دخول سلعه جديدة. هذا اليوم يا خوتي ترقبونا بداية دخول جديد في خمسة محلاتنا، وراح تشوفوا بعينيكم ان شاء الله. ال training راهي داخله ال cabas واحد 15 يوم ان شاء الله خوتي، ثاني training خوتي قوة. عندنا ثاني خوتي sweat Nike والسروال ما كان داخل هاد السمانه. عندي sweat Nike والسروال قصف قصف خوتي قصف. عندنا هديه، هذه انا عندي اختي، هذه في حومتنا مشيت مشروع القبة كاين جوج حبات 41 42. عندنا ثاني هديه 41 42. عندنا ثاني هذه في البيضة كيما الخضرة 42 44. هذه فيها ماشي normal. ثاني هديه خوتي في البيضة 42 44. عندنا ثاني هديه، هذا محل تاع القبة خوتي، هذا محل تاع القبة la Provac. عندنا هديه، عندنا ثاني هديه وليدات، شوف هذه واعرة خوتي، تمتع تمتع 41 44. جاي jour 20 خوتي 41 44. ايه 41 44 في ال bleu خوتي. زيد وليدي البيضة هذه تخرج معاك shocking مع مدة ليك سلعة. هاد السمانة نظن عاودة، هاد السمانة بدا يدخل سلعة جديدة ان شاء الله. هاد السمانة نبداو ندخلوا جديد ان شاء الله خوتي. هاد السمانة ترقبونا ان شاء الله. السمانة دي غير جديد خوتي، غير جديد. شحال شابة هادي خوتي البيضة كاع. حتى القبة هذا 41 44. هادي سلعة التوصيل 58 ولاية خوتي. هاي شوف عندنا هدية التوصيل 58 ولاية. voilà زيد وليدي توصيل 58 ولاية. صح وليدي اعرف صح. عندنا هدية 58 ولاية توصيل. هالي عندنا ثاني هذه في ال Partenaire فيها بيضة blanc cassé، فيها في ال vert هذيك، فيها لا فيها في ال noir، عليكم السلام، فيها في الهكذا وفيها في ال blanc. واش عرب واش ثاني وريني واش عرب هنايا. عندي هذه يا خوتي، هذه حنا خلصنا في القبة. انا عندي حبه في الكحله خوتي، وعندي حبه في هذه خوتي واعرة. عندي حبه باج اللي تلبسها غير مع قميص الباج، وعندي هذه خوتي، هذه خوتي اللي داها très confortable خوتي. هذه انا عندي حبه ليا في هاد la couleur، عندي في ال noir. ال noir خلاص عاود خاصكم في ال noir. في القبة قعدت لنا غير هذه خوتي. ها فيها خوتي مشيه ما شاء الله. خوتنا مرحبا بكم في شركة اوجي شيخينا.